جواب لبعد الفاصل ولا بدك تجاوب بسرعة؟ خليني بس اقول لك هيك بشكل مقتضب. 27/6/2014 قاضي الامور المستعجله جاد معلوف بيعطي قرار بالترخيص بتعويم السفينه. هي نقطه. روحي اسالي جاد معلوف ونقل البضائع. مين بيوقع عليها؟ ريمون خوري اللي هو حاليا مدير عام الجمارك اللي تم ترقيته. تم الاطاحه ببدري ظاهر وحطوه بالسجن، بعدين اطلقوا سراحه يعني بريء، ورقوا ريمون خوري. 23/1/2015 اصدار قرار قاضي الامور المستعجله غرفه القاضي نديم زوين تعيين السيده ميري مكارزيل بتوقيع ريمون خوري. قياده الجيش ودت لمديريه الجمارك طلبت فيها تحديد نسبة الأزوت بالمادة. هون عم نحكي كله ب 2015. نعم. كان بعده بدري ظاهر منه مدير عام للجمارك، اجى بال 2017. توقيع ريمون خوري. عملية إنهاء وتثبيت البضاعة بإشراف ومتابعة ريمون خوري بخرق للقوانين حتى بالتواقيع. بدي أسأل أنا، ريمون خوري مين اللي كلفه؟ هل عمل بمرحلة معينة لشيء لمجموعة إرهابية لتخزين هالبضاعة؟ هل في دولة خارجية مثل اللي تواطئت مع البيطار بموضوع المرفأ واستهداف شخصيات معينة واستهداف الوزير علي حسن خليل واستهداف اللواء عباس إبراهيم واستهداف بدري ظاهر وسجنه، أطلق سراحه الزلمة وتم الإطاحة فيه وتم تكريم ريمون خوري ليصير مدير عام للجمارك بالوقت اللي هو هيدا الشخص. شو قصدك تقول مين اللي كلفه؟ انا بدها تسال سمير جعجع وبدها تسال الدول يلي هي عم تشتغل بهذا الموضوع. انا تقديري هذا موضوع خطير. حتى ترقيه ريمون خوري انا برايي جاي بامر من سفارات ولم تاتي بطريقه عفويه او بطريقه لبنانيه. اللي عم بيدير يعني اللي بده تحقيق جدي ممكن يبلش من هون. عم بيدير طارق البيطار واللي دار ريمون خوري واللي ما بعرف مرتبط بمين، مرتبط بإرهاب، مرتبط بمشروع، مرتبط بشيء له علاقه بالثوره السوريه، مرتبط بسمير جعجع، ما بعرف بمين مرتبط. بس خلي الناس تعرف. حتى اهالي الشهداء ينطلقوا من المستندات. انا هيدا كله بناء على مستندات موجوده. خلينا بس نتوقف مع اول فاصل بهيدي الحلقه ورح نكفي